فوالا رانا في الحجار تاع الملك البلاد في غران كانيون بين كولورادو والنيفادا. على بالكم كان 1 مليون دو توريست يجي لي هنا، 20 مليون دولار كل عام. شاك اني سي 20 مليون دولار كيما الحجار تاعنا. صار البروبليم الحجار تاعنا شحال كاين يجوا يزوروا، شحال؟ يا با غون موند اي سي دوماج، سي دوماج. عندنا كل خير تاع سيدي ربي في بلادنا وما نبروفيتوش. C'est très dommage. On a une richesse naturelle en Algérie qui n'est pas du tout valorisée. Donc là, c'est du tourisme naturel. سياحة تاع الطبيعة كم تشوفوها بعينيكم. 1 مليون touristes. Alors ça بغيت نوري لكم لو غران كانيون من الداخل، بصح الريزون ما كانش نمشي. Alors اوبليجي حتى خرجت باه قدرت ندير un petit live. Voilà, comme je vous dis, il y a des magasins partout. C'est exceptionnel. رانا باغيين باللي تامراس، جانت، إليزي، كاع هادو البلايص هادو العالم كامل يجوا ليهم. Voilà, c'est ça qu'on aimerait. Voilà, c'est magnifique. Alors je ne dors pas parce qu'ici en Amérique il est tôt. Voilà, il y a les hôtels, il y a les magasins d'artisanat, il y a les restaurants, il y a les guides. كان كل خير تاع سيدي ربي. يعني السياحة تخدم الشعب الجزائري، تخدم الشبيبة. ورانا باغيين نديرو كيما هاك في بلادنا. C'est pas compliqué pourtant. On veut faire la même chose. On veut développer le tourisme saharien, le tourisme naturel en Algérie. Voilà, c'est pas compliqué, ماشي حاجة صعيبة بديروها. راكم تشوفوا سي مانيفيك. On veut faire pareil. رانا باغيين نسقموا بلادنا، نخدموا بلادنا. رانا باغيين بلي العالم كومبلي يجي الجزائر يقول ما شاء الله الجزائر بلادكم شابة، الشعب تاعها ما شاء الله. هكاك رانا باغيين نديرو في الجزائر. سي سا نوتر اوبجيكتيف، هذا هو الهدف تاعنا. Ah, c'est magnifique. والجهة الأخرى سي اكسبسيونيل بيان سور. هنا الله غالب الريزو داخل كيما قلت لكم ما كانش يمشي، مي سي ايبوستوفلون ايبوستوفلون. فوالا اللي بغي يحوس يحوس في الجزائر وندخلو الدوفيز كيما هما. سي با كومبليكي ا فير. Voilà, même avec la nature, il y a beaucoup de devises. Et les devises, c'est bon pour le travail, c'est bon pour l'économie, c'est bon pour l'artisanat, c'est bon pour tout. Voilà, alhamdoulilah راكم بخير. شوفوا هذه البلاد والله ما خصهاش بزاف صوالح باش تسقموها. Il faut pas grand chose pour qu'on développe notre pays. لازم رجال، لازم نساء اللي يبغوا الخير البلاد، qui veulent développer ce pays. هذا ما كان، c'est pas compliqué. C'est très facile à faire. على بالكم في الوقت في السبعينات dans les années 70 Boumediene il avait mis en place une politique touristique. Pourtant c'était un dictateur ولكن كان يبغي البلاد، يبغي الخير البلاد. والله ما فهمنا والو. depuis 20 ans on n'a pas compris. On n'a pas compris على راهم يديروا السابوتاج تاع البلاد. هاكم شوفوا c'est extraordinaire. Et de l'autre côté الجهة الأخرى حاجة إلهية اكسبسيونيل، والله اكسبسيونيل. فوالا لازم نسقموا بلادنا، مي با ماشي مع هذو الناس. هذو الناس والله ما يسقموها، نقولها لكم ديريكت. هذو الناس ماهمش باغيين باللي الجزائر تكون وردة. هي راهي وردة بصح ماهمش باغيين باللي العالم يجي يزورها. اي سا سي دوماج، سي تري دوماج، والله سي تري دوماج. انا قلت لكم 20 سنة كيما هكا ان شاء الله. Pendant 20 ans ça va être comme ça. Et كل يوم ندير لكم اللايف ونوري لكم شكايات في العالم كامل باه الجزائر تولي كيما هاك. فوالا لوبجيكتيف، هذا هو الهدف تاعنا ان شاء الله. الوغ جو كخوا كان 6 سوايع ديكالاج هورير مع الجزائر. فوالا 6 heures de décalage je crois، 7 سوايع مع فرنسا. فوالا سي مانيفيك، il fait un temps sublime هنايا. فوالا
ومكان لا بوليسيه لا جدارميه لا ديرات لا والو، حتى واحد ما يديرونجيناش، حتى واحد. الحمد لله. فوالا يفي ان طون مانيفيك راكم تشوفوا، يفي ان طون سوبليم ما شاء الله. ان توكا الحمد لله راكم بخير. جيسبر كو لي شوز فون ساميليوري ان شاء الله. ودوكا دوكا حبه حبه، وهادو الشياتين مساكين اللي ماهمش يرقدوا ولا غالب. شو ديزولي بور فو الشياتين تاع السيستم. بصح راكم تعيوا في روحكم، والله راكم تعيوا في روحكم، راكم تعيوا في روحكم. شوفوا هذا النظام ولا لا فشل. اسكو فوز افي فو شكون اللي قرا اليوم الوطن، جريدة تاع الوطن كتبوا لا ريبوبليك دي فيس دو، يعني الجمهورية تاع ولاد فلان، ولاد السراقين. انا والله نستعرف بالوطن، نستعرف بالوطن واش كتبوا اليوم في الجريدة. سي لا بروميير فوا راهم يهضروا ولاد لا مافيا، اش راهم يديروا، اش راهم يكسبوا، الدراهم اللي هربوهم، الشركات اللي داروهم بالدراهم تاع الشعب. الوطن بارك الله فيك وفيكم. لا سافي بليزير. سي لا بروميير فوا بديتو تهضروا على الفساد في الجزائر مع ولاد لا مافيا، اي سا سي تري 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 بيان. دونك الحمد لله. جيسبر كو اون فا كونتريبوي ا ليبيري لا بارول، باسكو يفو با افوار بور. لازم ما تخافوش. حنا تخافوا علاش؟ واحد يقول الصح يخاف. il ne faut pas avoir peur. ما تخافوش. انا على ما خافش، نتوما فاني ما تخافوش. الا كي نشوف بلي الوطن بدا يكتب sans pitié les fils des hommes politiques, les fils des généraux. sans pitié. نستعرف بك يا الوطن. ولا لازم الشعب فاني هضروا برك بصح بالدليل، ما تهضروش هكاك في الهواء. il faut parler avec des preuves. Voilà, et là ça fait plaisir quand je vois que des journalistes professionnels s'attaquent à la corruption en Algérie. كي نشوف باللي صحفيين محترفين راهم يعطاكوا الفساد في الجزائر انا نفرح. je suis très content. ça fait très plaisir. il faut continuer كيما هكا ان شاء الله. فوالا حنا نبغوا الخير البلاد، حنا السلميين، حنا ديمقراطيين وحنا قانونيين. رانا باغيين بلي البلاد تتسكب، بصح هادو راهم يحكموا الغالب. هادو الناس ماهمش باغيين الخير البلاد، يخرجوا ويخلوا الشبيبه اللي عندها الروح الوطنيه، اللي عندها الكفاءات، واللي راهي باغيه باللي توصل الجزائر الفوق اون ذا توب. هذا هو الهدف تاعنا ان شاء الله. واللي ما عجبوش الحال يقبض الطريق. سي با تري كومبليكي. وعندنا 20 سنه ان شاء الله. وراكم تشوفوا من 2013 راني داي 24 معاكم ان شاء الله. وكما قلت لكم الساعه اللي ما عجبوش الحال يقبض الطريق، واللي يبغي خير البلاد يقعد معنا ونخدموا البلاد. بارك الله فيكم، وليتكم سعيده وتهلاو في روحكم. وشوفوا واش يديروا الملكان مع الكنز تاع سيدي ربي. رانا في الملكان، الولايه اوتا بين كولورادو ونيفادا. كولورادو هي دنفر ونيفادا هي لاس فيغاس. راكم تشوفوا توريسم ناتوريل، سياحه تاع الطبيعه. سي مانيفيك. 1 مليون توريست هذايا كل عام. مليون توريست نشوفوا قدامكم. مليون توريست يخلصوا كل واحد 20 دولار 20 دولار، طاحت 20 مليون دولار. سي اكسبسيونيل كيما الحقار في البلاد، في التمراسط، ولاية التمراسط. فريمون سي مانيفيك. Ils appellent ça un amphithéâtre naturel. يعني كيما تياتر. سي اكسبسيونيل. ان شاء الله نديرو كيف في البلاد. على بالكم يجيو 1 مليون توريست. 1 مليون توريست يجيو بالطياره، يخلصوا لوتيل، ياكلوا في المطعم، يشرو شويه الارتيزانا، لي جيد، كيران، تاكسيات. يعني على بالكم هذه السياحات تجيب بزاف الدراهم الدوله الجزائريه ان شاء الله. regardez-moi ça, ce chef-d'œuvre. Chef-d'œuvre naturel. شوف الناس يجوا من العالم كامل.
شوفوا لي توريست. فوالا سياحة نظيفة بروبر. ان شاء الله نديروها في البلاد، في جانات، في إليزي، تمراسات، بارتو، أضرار. كاين الخير في البلاد فاني. Voilà, c'est le Bryce Canyon. Do you want a picture taken? Love it. They want to take a picture of LA to San Diego, Phoenix, Grand Canyon, and then the Vegas, the Valley, Yosemite, and then This way or this way? Either way, it doesn't matter. دونك ان شاء الله نديرو كيف كيف في البلاد. ان شاء الله نديرو السياحة اللي تخدم الشبيبة الجزائرية. فوالا شوفوا بعينيكم. All the way out. الأمريكان فيها كل شيء، بصح فاني يبغوا يديروا السياحة. فوالا جيسبر ان شاء الله بلي الميساج يفوت. لازم بروفيتو من كل حاجة اللي كاينة في البلاد باه نخدموا الشبيبة وندخلوا شوية لي دوفيز في البلاد ان شاء الله. فوالا I don't want to, no, you're going to, then you'll get pulled my camera. And then did it. when the truck was Atlanta, then the local driver, they take